بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. صباح الخير بنات، صباح النور، كيفكم؟ كيف احوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. وتما تشوفوا في la vidéo تاعي تاع اليوم تكون فيديو بداية التحضيرات، خليت حتى السمانه الاخرى ان شاء الله تاع رمضان وبديت ندير تحضيرات اللي نخبيهم. اول حاجة راح نبدا بها هي la pâte feuilletée. La pâte feuilletée البنات حنا نستخدموها بزاف، وطريقه تاعها سهلة وبسيطة، ما فيها والو، في 10 دقائق تكمليها. هايلة هايلة la méthode اللي نخدم بها انا فوق سنين وسنين، وانا عندي نفس la recette نتبعتها. راني شاركتها معكم في تحضيرات رمضان تاع العام اللي فات، تحضيرات رمضان 2025. راهو عنده عام الفيديو ملي حطيته، mais ما كانت القناة شوية صغيره، ما كانش بزاف اللي شافوها، donc حبيت نعاود معكم la vidéo باش تعم الافادة ويستفادوا اكثر عدد يعني ممكن منكم صحبوناتي. Donc انا نكيل بالكيلو هكذا تاع la farine، كل كيلو تاع فرينه مقابل كيلو تاع زبدة صالحه. كل كيلو تاع فرينه يا البنات كيما شفتوني فرغتها complet، كل كيلو تاع فرينه ندير لها زوج مغارف صغار تاع ملح، باه من بعد المملحات تاعنا ما يجوناش صامتين، ما تجيش العجينة تاعهم مسوسه، وزوج مغارف صغار تاع السكر. السكر هنا راح يلعب دور، هو اللي يمدلك هذيك la dorure، هذيك الصفوره، هذيك الحموره تاع les soufflés تاعك ولا تاع الكوكا كي يطيبوا. اذا كنتوا راح تخبوها اكثر من 6 اشهر تقدروا تستخدموا زوج ملاعق خل ابيض، يلعب دور محسن ودور حافظ باه تحتفظي بها في الثلاجة. واذا عودتي تستهلكيها قل من شهر ما ديري لهاش الخل. انا نستهلكها يعني قل من شهر، دوك في رمضان ان شاء الله نخلصهم، donc ما درتش الخل. ونديرو ربع كاس تاع زيت. Voilà، نسيو كيفاش نبسو هذيك la farine كامل مع هذاك الزيت وندخلوهم في بعضهم. الزيت هنا تجي هشيشه وتجي مورقه. شوفوا la pâte هذه هايلة هايله. دوك ان شاء الله في رمضان كي ندير التحليات، المملحات، انا نستخدمها presque في كلش. الزوج يموت عليها، les soufflés يقول لي ديريهم بها، mini pizza بها، les chaussons بها، les cornets بها، donc نوع بها صح صح، ندير بها تحليات، ندير بها. دوك بربي ان شاء الله نشارك معكم كلش. والزوج يحبها كي تجي هكذاك مقرمشه وتجي feuilletée. زوجتي ما يحبش هكذا حاجة معجنه، زعما اللي يشوف تكون العجينة تاعهم كبيرة ومنفخه ومعجنه ما يحبش، يحب هكذا حاجة خفيفة وتتقرمش، يتسمى هي اللي تسلكني. انا هنا راح ندير 2 كيلو يا البنات، كيلو نصورو معاكم وكي نخلص نزيد ندير كيلو. ما حبيتش ندير 2 كيلو مع بعض، تجيني الكمية كبيرة بزاف وتعييني في الحلة نتاعها، تعييني في خدمتها، donc قلت نقسم على روحي وندير بالكيلو وخلاص. هنا الماء راني ندير بشوي بشوي باه نلمها وتكون ناشفة، ما تكونش طالقه روحها، ما تكونش فيها الماء بزاف خاطر راح تعبني. لموها غير بالماء تاع العين يا البنات، صيف ولا شتا، صيف ولا شتا. قلت لكم هذه la recette تاعي راني معتمدتها من سنين وسنين يا البنات، عطاتها لي صاحبتي تخدم الحلويات وزعما المملحات sur commande، تخدم العراس، هذه هي اللي تستخدمها هي. دوك هذه هي ثاني اللي وليت نستخدمها انا. Donc نكملوا مع الوصفة، نعاودها لكم. كيلو تاع فرينه فيه ربع كاس تاع زيت، فيه زوج مغارف صغار ملح، زوج مغارف صغار سكر، ونلمو بالماء الدافي. هذا ما فيها، انا ما ندير فيها خميره تاع كاطو، ما ندير فيها والو، هكذا برك وتجيني تهبل وتجيني طالعه. دوك ان شاء الله في رمضان كي ندير بها راني نصور لكم وعلى بالي تعجبكم. هكذا يا البنات اللي تقدر تبدا توجد، غير تبدا توجد عفوا، ما بقاش رمضان. و les préparatifs الصغار هذو راهم ينقصوا عليك التعب، ينقصوا عليك الوقفة، ينقصوا عليك بزاف حوايج. تي le temps اللي تزيدي ديري فيه العجينة مورقه جديدة في هذاك النهار تقدري تجبديها. وكما نعرفوا العجينة المورقه مش حاجة زعما اللي لازم تتكلف خي يا اخي، دائما نلقاوها تتباع congelée في les supérettes، في الحوانت عند النساء. إبا تخدميها انتي في دارك خير وخير، تضمني كيفاش راهي مخدومة على نظافة، تتاكدي منها انتي. Donc كيما شفتوا يا البنات. ماشي نعجنها، هنا راني نلم فيها برك، لما خفيف ظريف هكذا برك. تدخل العجينة تاعي في بعضها، نديرها في كيس بلاستيكي ونخليها تريح ربع ساعة. donc كما قلت لكم يا البنات، تنقص عليكم التعب، تنقص عليكم الجهد. العجينة المورقه انا نستخدمها غير نقولوا presque بشكل يومي. دوكا كي تشوفوني نقسمها des morceaux صغار باه تسهل عليا كي نبغى نجبدها، نجبد غير شوية هكذا تدي congela هي ثم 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 تدي congela يا البنات، ونستخدمها عادي. تجيني كي الحسنة في رمضان، والله تنقص عليا بزاف بزاف، ما نقدرش نفوت رمضان بلا ما نخدم la pâte feuilletée. شوفوا كيفاش راهي مش معجونه، ملمومه برك يا البنات. كيما قلت لكم نغطيها كيس بلاستيكي ونحطها à côté، وفي le temps هذاك تاع ربع ساعة اللي تكون ريحت هي، نجي انا نوجد الزبدة تاعي. شوفوا la méthode اللي نستخدمها انا، ما نخليها تبرد، ما نسكرفجها، ما تعبني، ما تطيح لي كسافي ما والو. نجيب ورق الزبدة ونجيب الزبدة تاعي. انا هنا نستخدم في صالحه يا البنات، قلت لكم parce que la recette تاعي راني معتمدتها من سنين ومنين، كانت كاينه غير زبدة صالحه هي برك للتوريق، mais دوكا الله يبارك راهم les marques بزاف، كاين اوبلين، كاين ماني، كاين بزاف الزبدات spécial التوريق. انا كي عدت مجربتهم يعني ما نحبش ن risquer، كي عدت مالفه بها نشريها هي، نشريها هذه تاع صالحه تاع التوريق، تعجبني يعني قلت لكم، وكل عام ندير بها و jamais مشيت معاها مشكل، jamais ما طلعت لي، jamais خرجت لي هذيك الزبدة هكذا في la pâte. قلت لكم يا البنات toujours مفرحتني، كل ما ندير هكذا quantité ونخليها jamais لقيت معاها مشكل. donc عليها ما حبيتش نبدل la marque، مثالي هما في الاسواق راهم على ريسانهم الزبدات تاع التوريق. لا علينا يا البنات، شفتوا كيفاش راني ندير في الزبدة تاعي، راني نقص فيها des morceaux هكذا صغار، مستطيلات صغار. وهنايا تلمو خليتها ذايبه، تعبتني شوية، mais تخليوها بحرارة الغرفة خير، من بعد كي تعودوا تحلوا فيها في العجينة ثم ثم تمشي لكم. كنت تخليوها في الفريجيدير وتجيبوا تقصوها هنا في القصان تاعها يجيكم ساهل، mais من بعد كي تعودوا ديروا فيها في la pâte تجيكم باردة وتيبس، ما تجيش تطلق روحها بالسيف، تعييكم surtout دوكا رانا في الشتاء والحال بارد. هذه احسن طريقه. donc حطيت ورق الزبدة من تحت ورق الزبدة من فوق، ون essayer كيفاش نبلاطيهم بالحلال تاعي هكذا، ندي ونجيب ندي ونجيب حتى ندير هكذا مستطيل كبير من الزبدة. très bien، انا نشوف هذه اكثر وصفه سهلة وسريعة وعملية، ثم ثم توجد والله غير ثم ثم يا البنات، و10 دقائق ما تلحقش 10 دقائق تكوني كملتيها. هنا كنت بلاطيت الزبدة تاعي très bien، وكنزيد لها شوية، كل ما رققتها كل ما راح تسهل عليا من بعد العملية، وثم ثم يكمل التوريق تاعي. وهنا la pâte تاعي بعد ما كانت reposات غير ربع ساعة، شوفوا كيفاش طلقت روحها، on dirait تعجنت وحدها. لا علينا، نجيبوها نرشو شوية la farine باه ما تلصقناش في الرخامه تاعنا ولا في سطح العمل ولا فوق la table، ولا essayez كيف ديريها في بلاصة واسعة باه ما تتعبكش كي تعودي تحلي فيها، تلقاي ليستاع وين تكسليها يا مدام. عفوا يا البنات، هذا هو وليدي كل دقيقة اميمي اميمي يعيط لي باسمي يا البنات، لا قدر ما يقادرني ما يقول لي ماما ما والو، يعيط لي طول باسمي. الجيل تاع اخر زمان. لا علينا يا البنات، قلت لكم هكذا ونجيو نحلوها. شوفوا الطريقة واضحة وسهلة وبسيطة. la pâte feuilletée قلت لكم la pâte feuilletée تمشي بقاعدة تاع زوج tours لبرا زوج tours لداخل. ولا زوج tours simples وزوج tours doublés. دوكا نفهمكم كيفاش. زوج tours simples زوج tours doublés معناتها طبقي تطبيقه simple ولا تطبيقه doublée. لا علينا. اول حاجة احنا راح نديروها هي نحلو la pâte تاعنا على اكبر قدر ممكن. كسليها كسليها حتى تولي هكذا كبيرة كبيرة مستطيله. نجيبو الزبدة تاعنا اللي طرحناها نحطوها ونغطيوها بهذيك العجينة. voilà هذه هي la méthode الاولى تاعنا. نسيو كيفاش تكون العجينة مع الحفه تاع الزبدة قد قد باه ما يبقاولناش les chutes، parce que les chutes اللي ما توصلولهمش الزبدة راهم ما يتورقوش. شوفوا انا هنا كي تعود الحاشية مع الزبدة قد قد نلمها، بصح شوفوا هنا كي عدت العجينة مازالت ما لحقتش الزبدة طلعتها ولصقتها في الفوقانيه باه ما تخرجليش les chutes، باه تجيني كامل مورقه. لا علينا، انا نلمها هكذا ومن بعد دوك الشكل تاعها تتحكمي فيه عادي. لم العجينة تاعي بزاف باش ما تتفتحليش وباش ما يخرجليش الزبدة تاعي، باه ما تخرجليش كي نعود نفتح فيها. نسيي كيف نخرج كامل الهواء، ما تخليوش الهواء فيها لداخل يا البنات ويخرجوا لكم هذوك البوايطات. نستعينوا ب la farine اكيد، ما تكثروش بزاف. انا في الاول برك لقيت شوية هكذا بنبولات تاع هواء، راني فتحتهم خرج الهواء تاعي ونبداو نفتحو فيها. بعد ما درنا الزبدة تاعنا نزيدو نفتحوها على اكبر قدر ممكن. voilà نفتحوها على اكبر قدر ممكن. هنايا ما تعبكمش بزاف، والله ما تعب بزاف، surtout لي عندهم الحلال تاعهم مليح. انا تاعي راهو بدا يروح فيها ونضالي نقول نشري حلال، والله ما شريت. انا هو برك اللي تعبني يجي شوية يابس في البلاصة من ندور ولا غير تعبني شوية. mais هي كي تعود عندك حلال مليح هذاك اللي يجري وحده والله غير ها، parce que العجينة اصلا ساهله طالقه روحها، مش هذيك القاصحه اللي يابسة اللي تدزي وهي تدز. هذه ليلة ها شفتوا كيفاش راهي ثم يا البنات. اول tour تاعنا هو tour simple، معناتها ندورو ونزيدو ندورو tour simple، ومن بعد الجهة المحلوله نقابلوها لينا. نسيو كيف نسكروا الحواشي باه ما تهرب لناش العجينة ويجي التبريق قد قد. نزيدو نبداو نحلو، نديرو هكذا هكذا شوية بالحلال باه تطرح لنا الزبدة مليح، ونعاودو نزيدو نحلو la pâte تاعنا. تما رانا درنا الدورة الاولى. الدورة الاولى راهي tour simple، معناتها تدويره simple هكذا برك فوق بعضها. très bien هي فيها زوج دورات simples وزوج دورات doublées. الدورات ال simples الاولى والاخرى، والدورات doublées اللي يجوا في النص، وتجي الله يبارك تقولي فيها 1000 ورقة وورقة. وكتشوفوا النتيجة معايا. انا نعاودو نزيدو نحلوها مليح. ديروها يا البنات ولا غير ديروها، ما بقاش رمضان يعني ما تقوليش انا حنكونجليها بزاف والله ما بقى غير ليامات هذو الاخرين. نديرو شوية تحضيرات نخبيوهم، نزيدو نديرو تسيقه باهيه هكذا للدار، كاش ما نحطو ديكور هكذا رمضان، نشريو القضيان، نشريو شوية فريك شوية توابل، ونلقاو سيدنا رمضان جا ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والراحة يا البنات، وتنقص عليكم التعب ولا غير تنقص عليكم. كاش خاطره يا سيدي ما ديروش بزاف كما راح ندير انا، تقدري ديري غير بالرطل، غير ب 500 غرام تاع فرينه و 500 غرام تاع زبدة، تجيك عجنه صغيرة وخبيها ما تدريش دوك هذا وشهر، والانسان ما يدريش واش راح يصرالو. تقدري تكوني مريضه، تقدري يوجعك راسك، تقدري يجيوك شغالات. هنا راني راح ندير الدورة ال doublée. شفتوا الدورة ال doublée كيفاش؟ ننفض الفرينة وندور الجهة المفتوحة ليا ونعاود نكمل نحل normal. راني دورت الجهة المفتوحة ليا ونكمل نحل. دوك نزيد ندير دوره doublée كيفها ومن بعد واحدة simple وتكون العجينة تاعي واجدة. قلت لكم يا البنات ولا غير ينقصوا عليكم التعب، ينقصوا عليكم الجهد، ينقصوا عليكم الوقفة. شوفوا le temps اللي تكونوا نتوما خدمتوا العجينة frais وتبداو ديروا لها في الحشوه تاعها وتبداو تشكلوا فيها، تيجي العجينة تاعك تكون واجدة، غير ما تجبديها برك وتستخدميها. والطريقة راهي سهلة والله ما فيها حاجة، غير دقيقة تكمليها وتهبل. انا نشتيها الحق تاع ربي والله ما تخطيني. قلت لكم كي انا كي الزوج نشتيوها parce que خفيفة ما تقهمش. شوفوا السوفلي تاعها توكلي منه 10 والله ما تتشبعي. والسوفلي الاخر تاع العجينة هذاك اختي انا والله ما نقدر له يجيني معجن في رمضان ومن بعد تثقيلي. انا ما نقدرلوش والله ما نقدرلو. بصح هذه هكذا الخفيف تاع la pâte feuilletée كي تجي خفيفة نموت عليه والله، غير نفطروا به ونزيد ناكلو في السهرة ونزيدو نتسحروا به ونزيد نتسحر به. قد ما قعدت تقعد مقرمشه، تحطيها غير في شوية micro-ondes هكذا ولا فوق مقلة ولا هكذا فوق فورنو، تعاود تولي مقرمشه كيما كانت. هنا راني زدت الدورة الدولية البنات، راكم تشوفوا ماني ندير فيه والو، راني العجينة وحدها برك راني نطرح فيها. درنا الدورة ال simple، زدنا درنا الدورة ال doublée، عاودنا حلينا، زدنا الدورة ال doublée واحدة اخرى، زدنا عاودنا حلينا كشغل لفه ال doublée هذيك، ومن بعد هذه هي اللفة الاخيرة. هكذا كيف كيف نسيو دائما كيفاش ما يهرب لناش الشكل، يقعد شكل مستطيل باه كي نطبقوها ونقصوها تجيونا كامل قد قد يا البنات. انا هنا راني نصور والشكل راه بيهرب وانا نلم فيه والشكل راه يهرب، ما عرف ليه كي نقعد نصور الحوايج يعكسوني، كي نقعد ما نصورش يجيب على الشعرة. لا علينا. قلت لكم يا البنات جربوها ولا غاز نقص عليكم، ما تتبعوش هذوك اللي يقولك ما توجدوش وتحضيرات، وانا نحب الحاجة frais وانا نحب إيه. احنا كنا نحبوا الحاجة frais وكنا نحبوا الحاجة جديدة وحنا ما كونجلينا والو. انا واحدة من الناس هذه اول حاجة راح نخبيها رمضان هي la pâte feuilletée، ما كونجليت والو والله، ما زدت ما درت حاجة، خليت السمانه الاخرى باه ما يتخبوش بزاف السما في ال congélateur، باه ثم نجبدوهم، وثاني خليت السمانه الاخرى باه ما نجبدهمش، انا ندير تحضيرات ومن بعد ندور عليهم. مع السمانه هذه تاع liquide تاع خنولي وغير ندزو برك، خلي طيب نطيبو في رمضان اي حاجة نقولوا رمضان رمضان، على بالي كون درت تحضيرات كون خلصتهم. يما لا خليت حتى السمانه هذه باه ما نجبد والو، وانا العجينة تاعي تكون واجدة نقسموها، وها هي النتيجة تاعها. شوفوا حسبوا لي قداش كان توريقه، والله ما تخلصوا. تقولوا عليها كتاب تاع ألف ليلة وليلة، فيها 1000 ورقة وورقة، خلاص نولي نسميها عجينة 1000 ورقة وورقة. تهبل تهبل يا البنات، imaginez وهذا من بعد feuilletage كامل يطلع لكم هاك ويتفخفخ ويجي يهبل. وصدقوني يا البنات ما تجيش تقهم، ما تجيش هذيك اللي طيبيها وتخرج لك الزيت، تجي علامة، تجي تهبل تهبل. انا نقصها هكذا عجينات صغيرين باه تكفيني، parce que على بالكم غير انا والزوج، تسمى باه لي نجبدها تدي congela ندير بها، ما نعاودش نرجعها. voilà، وهذه هي العجينة المورقه تاعي كانت جاهزة. اذا حبيتوا قلت لكم تكونجليوها اكثر من 6 اشهر ديروا برك 2 مغارف خل، اما الباقي تبعوا الوصفة تاعي عادي عادي يا البنات. دوكا نغلفوها بال papier film مليح مليح، نكونفيرميو بلي ما كان حتى زغبه تاع هوا فيها، كيما درت لها انا très bien. تغلفيها مليح مليح يا مدام، وتحطيها في المجمد تاعك الفوق، راهي ثم تجمد وتستخدميها بالصحة والراحة ان شاء الله ليك. انا ماشي هذه ال quantité تاعي الكامل، هذه ال quantité الاولى برك، راهي مازالت العجينة الثانية قلت لكم درت معاكم 2 كيلو، بربي ان شاء الله صورت معكم غير الكيلو الثاني الاول، الكيلو الثاني دوك نديرو وحدي برك، نخبي هذو ونكمل كساعة الكيلو الاخر. شوفوا هنا الاولى خيشتو كي كنت ندير فيها وحدي، ما حكمتش طول شكل مستطيل كي كنت نصور معاكم، هذيك راني ندير فيها وحدي. شوفوا زقونا لقيت لها يو، جيت للشعره جيت قد قد. انا ثاني زدت كنت كملت الكيلو الثاني تاعي، هاو كيفاش جا، دورتو ثاني كيف كيف اقسمتو، وهكذا نكون كملت كامل الكمية تاعي يا البنات. كيلو فرينه مع كيلو زبدة الجزء الاول، وزدت كملت كيلو فرينه مع كيلو زبدة، هكذا نكون درت 4 كيلو تاع pâte feuilletée. وبربي ان شاء الله نخلصوهم كامل بالصحة والراحة ان شاء الله، بصحتنا وبصحتكم ليكم نتوما حبيباتي. واللي حبت ديرها غير تنوض، شوفوا الله يبارك هذاك التوريق، هذيك البيوضه وهذيك الحطه راهي تشهي قبل ما تطيب. وكنت نهبلكم بها في هذا رمضان، surtout اللي ما دارتش غير ديروا يا البنات، راني راح نسخفكم بالتحليات والمملحات، على الاقل ديروا كي نسخفكم انا تلقاو la pâte واجدة تجبدوا ديروا نتوما ثاني. وفي المساء كان عيد ميلاد وليدي ان شاء الله، ولا عمره 2 عام، ربي يكبروا في طاعته ان شاء الله ويحميه ويحفظه لنا، وان شاء الله يخرج من الصالحين ومن البارين بوالديهم. كنت درت له هكذا حاجة خفيفة برك يا البنات، زين خفيف. الولاد صغار تاعي من مازالوا ما يعرفوش مليح. شرينا له لعبه انا وبابا، كل واحد فينا شرا له لعبه، ودرت له هكذا une tarte simple. عبالكم بلي شوكولاتو هنايا تاع الراعي الرسمي للحفلات عندي في الدار. وهذا هما الاجواء اللي كانوا. نلتقي في الفيديو قادم ان شاء الله، دمتم في رعاية الله، à la prochaine.